قال لي هذاك راه جبد الزوجة ديالو. من جيت لقيتو جبدها وحطها لهيها وغطاها بداك السلهام ديالها. من جيت انايا قلت له علاش جبدتها؟ قال لك انا كانت مع الزوجة ديالي كانت علاقة كبيرة معاها. القصة اللي غادي تسمعوا اليوم اخوتي المغاربة غريبة شي شوية، باش كتسمع راجل جبد الزوجة ديالو من القبر لحقاش جات عنده في المنام وقالت ليه انا راني مازال حيه. وهاد القصة ربما قريبه من الخيال، شي وحدين ما غاديش يصدقوها، ولكن قصة واقعية ووقعات في مدينة وجده. وهاد الشخص اللي غادي يعاود لينا التفاصيل ديال هاد الواقعة كان حاضر على هاد الواقعة اللي وقعات. خلينا نسمعوها باللسان ديالو ونكملوا la vidéo. قال لي هذاك راه جبد الزوجة ديالو. من جيت لقيتو جبدها وحطها لهيها وغطاها بداك السلهام ديالها. من جيت انايا قلت له علاش جبدتها؟ قال لك انا كانت مع الزوجة ديالي كانت علاقة كبيرة معاها. قال لك انا المراة ديالي راني ما نقدرش ننساها الان، عندي معاها علاقة كبيرة. من جبدها حطها ليها غطاها بداك السلهام. من جينا حنايا باش الامن والسلطة داروا الاجراءات ديالهم باش يردوها، هي باقية كيما نقولوا دركي هذه عام من اللي ماتت في 2017. من درنا بحال داك تبارك الله المراسم ديال ديك المرحومة، زعما احسن اول مرة كيما نقولوا شفت ديك المرحومة، اول مرة نشوف ديك الجثة في المراسم ديالها في الاخر في هذه، بحال حنا دشنا باللي احسن مرة. من جبتها حطها ليها لقينا داك الباقي الحنة في رجليها، باقي الاخر ديالها كيما نقولوا مخلعه، باقي كيما كتشوفها هكا بحال دوك اللي كيحنطوهم وكلش. من جا قال لك انا المراة ديالي ما نقدرش ننساها. جاو البوليس داروا مع الاجراءات ديالو وكلشي، وداو داروا المسائل وكلشي. من جا قلت له اخويا هذه، قال لك انا المراة ديالي راني ما ننساهاش، راه باقي الان باقي كنبغيها. من جاو هضروا مع البوليس قال لهم كاع ما تعيوش رياسكم، انا الزوجة ديالي راه جاتني في المنام وباقي حيه، راك واخا دايرين لي الاخر وهذه. قال لهم انا المراة ديالي باقي حيه، راه غادي تجي عندي. قال لهم هي اللي وهي كتقول، هو في المنام كتقول له راني حيه، راني باقية حيه، روح جبدني. هو من جا حفر عليها وكل شيء، حنا ما شفناش، كنا ملاهين في الجنازات وكل شيء. هذيك هي المرحومة كيما هي دركي راها اختي عندها دركي عام، عندها دركي هاد الاخر عندها عام. وصفنا الجثة ديالها كيفاش شفتها؟ الجثة ديالها اختي كيما بحال كيما نقولوا دوك اللي كيخلعوهم دوك نتاع يتحنطوا، باقية كيما المراسم ديالها كيما قلت لك مجموعة مريقله باقية. انا بعدا باقي الان كنشوفها في داك الشيء، باقي الان ما متيقش النفس ديالها. لا ماشي عظم، باقي الجلد ديالها باقي عليها، باقي الشعير ديالها، باقي الابتسامة ديالها. واحد المراة ما نوصفها لك زعما انا احسن، زعما انا بعدا اول جنازه ديالي كنشوف داك الشيء اللي نظرته بعدا اول مرة. ماشي هيكل، ماشي هيكل، باقي داك العظم ديالها اللي كيكون هيكل كيما محنط، بحال دوك اللي كتشوفوهم تاع الدول اللي راهم يديروهم اليوم، راه كتشوفي كيخرجوهم وكيحنطوهم وكيوليو يردهم بحال هكاك هكاك شفتها يعني. وكنتمنى يا ربي اي واحد يرزق الله بداك الانسان اللي تبغيه، واي وحده يرزق الله بداك الانسان اللي كيبغيها، ويعيشوا في الحياة الدنيا، يعيشوا سعداء مع بعضياتهم، وحتى في الجنة ان شاء الله. لانه الا تلاقاو واحد جوج وبغاو بعضياتهم في الدنيا فراه اكيد ربي ما غاديش يحرمهم يوم البعث، وكل واحد غادي يعيش مع داك الانسان اللي كيبغيه في الجنة ان شاء الله. هادشي اللي كنتمنى. فاش كتشوف شي انسان بحال هكا اكيد انه كان تيجمع بيناتهم واحد الحب اللي هو كبير، وللاسف ماشي اي واحد كيدير بحال هاد الانسان، ماشي اي واحد كيكون بحال هاد الانسانة. كيكون واحد الناس تلاقاو على الصدق وتلاقاو على الحب واسوا واحد الحياة اللي هي زوينة مع بعضياتهم. وكنتمناو يا ربي اي واحد يرزقو بحال هاد الزوجة، واي وحده يرزق الله بحال هاد الزوج، ويتلاقاو ان شاء الله في الجنة يا رب. والسلام عليكم اخوان.